السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. ربما كان الإنسان يملك محصلة من الذكاء تتفوق على شتى المخلوقات في الأرض، ولكننا لو بحثنا جيدا سنجد أن هناك مجموعة من الحيوانات أذكى مما نتخيل، فكان لها القدرة على الفهم والتعايش والابتكار، وكثيرا من الصفات التي حاباها بها الخالق سبحانه ليثبت قدرته المطلقة في هذا الكون. ولقد جمعنا لكم 15 حيوانا من أذكى الحيوانات، ولكن أولا وفضلا نرجو دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 15. الدببة البنية. رغم شكلها المخيف ورغم أنها تعتبر من أكبر المفترسات البرية الآكلة للحوم، فلا بد لها من أن تتميز بذكائها الشديد، فيمكن للدببة التعرف على الأماكن التي مرت بها، وتتذكر كل الأشخاص الذين قابلتهم سابقا، وتظهر ردود فعل عدوانية تجاه من قاموا بإيذائها في الماضي، وعلى العكس تظهر التودد للأشخاص الذين أطعموها، وتقترب منهم دون أي أذى من جانبها. ولقد كشف الباحثون في دراسة جديدة عن دبة أمريكية سوداء تدعى مغوان يمكنها التعرف على الأشياء التي تعرفها في الحياة الحقيقية عند رؤية صورة لها على شاشة الكمبيوتر. وعرض فريق البحث على مغوان مجموعتين من الصور العشوائية لتحديد ما إذا كان بإمكانها التعرف على صور ثنائية الأبعاد، وكانت الدبة على دراية بالعناصر عندما شاهدتها بشكل حقيقي، واستطاعت التعرف على العناصر التي شاهدتها في الصور. رقم 14. الفيل. فمن المعروف أن الفيل يتمتع بنسبة ذكاء كبيرة جدا، يجعله واحدا من أذكى الحيوانات على وجه الأرض، بالإضافة إلى تمتع الفيل بذاكرة قوية طويلة المدى، يستطيع الفيل من خلالها تذكر الأحداث السابقة والأشخاص الذين شاهدهم من قبل، وكذلك حفظ الأصوات والتمييز بينها. فقد أظهرت الدراسات الحديثة أن الفيل يستطيع التمييز بين الأصوات، كما أن الفيل يستطيع التمييز بين صوت الرجل وصوت المرأة. والفيلة تحزن مثل البشر تماما، وتذرف الدموع عند المشاركة في دفن أحد أفراد جماعتهم، فالأفيال من الحيوانات الأكثر حساسية تجاه الموت والحياة، ويفرح ويحزن ويضع العشب والتراب على أمواته. وقد تموت الفيلة من الحزن، وخاصة إذا كان الفيل المتوفي صغير السن، فيحزن والداه حزنا شديدا قد يؤدي إلى وفاة أحدهما. وذاكرة الفيل تعي الأماكن والوجوه، وباستطاعته العودة إلى أماكن الشرب بعد سيره مئات الأميال في الغابات. ويصدر الفيل 25 صوتا مختلفا استطاع العلم إثباتها حتى الآن، ولكل صوت معناه في التواصل. رقم 13. الحوت. من المعروف أن الحيتان تقوم بالتعلم والتخطيط والحزن. تحتوي القشرة المخية للعديد من أنواع الحيتان على خلايا عصبية مغزلية مطولة، تشارك هذه الخلايا عند البشر في السلوك الاجتماعي والعواطف والحكمة، ويتشابه مكان وجود تلك الخلايا العصبية المغزلية المطولة في الحيتان مع البشر، مما يشير إلى أنها تؤدي وظيفة مماثلة. ويمتلك حوت العنبر أكبر حجم مخ في العالم كله، بالإضافة إلى القدرات المعرفية في مخه بسبب الخلايا المغزلية الموجودة في مخ الحوت. وتتواصل بعض الأنواع مثل الحوت الأحدب باستخدام أصوات لحنية مميزة، وقد تكون هذه الأصوات عالية للغاية. وقد تتواصل الحيتان الحدباء فقط باستخدام ما يسمى بالنقرات، في حين تستخدم الحيتان المسننة موجات السونار التي يصل سماعها لعشرات الكيلومترات. ولقد اشتهرت الحيتان الأسيرة في بعض الأحيان بتقليد الكلام البشري، وصرح العلماء أن هذا يدل على وجود رغبة قوية عند الحيتان للتواصل مع البشر. رقم 12. الخيول. كانت وما زالت الخيول أحب وأقرب الحيوانات المساعدة للإنسان دوما، وتتميز الخيول بذكاء لا يستهان به، فقد تم تدريب الكثير من الخيول على مختلف الأعمال، وبسبب ذكائها وارتباطها الشديد بالبشر، فكانت تستجيب للتدريبات بصورة مدهشة. وكشفت دراسة أن الخيل تستطيع التعرف على أصحابها من أصواتهم، وذلك بتكوين صورة ذهنية عن الأشخاص المألوفين لديها. وأظهرت أحدث النتائج أن الخيل تستطيع التعرف على البشر بنفس الطريقة. وتوصل علماء بالنرويج إلى إمكانية تدريب الخيل على التواصل مع البشر للتعبير عن مشاعرها ورأيها، وفق دراسة نشرتها صحيفة إنديبندنت البريطانية. وتم تلقين الخيل كيفية التفريق بين الرموز المختلفة المرسومة على اللوحة. وأظهرت نتائج التدريب أن الخيل كانت تميل لطلب غطاء في الطقس الرطب والعاصف والبارد،
ولم تطلبها عندما كان الطقس أكثر دفئا بدافع ذاتي منها وبدون الاعتماد على المدرب. رقم 11. الغراب. وكما جاء في القرآن الكريم أن الغراب طائر شديد الذكاء، ومن أوضح الأدلة على ذلك أنه يدفن موتاه من بني جنسه، ولا يتركها للجوارح من الطيور أو غيرها من الحيوانات المفترسة، أو التعفن في الجو. أيضا هل تصدق أن بعد موت أحد الغربان تقف جميع الأسراب لعدة ثوان بصمت تام، ثم يحلق الجميع دون أي صوت وكأنه طقس جنائزي للغراب الميت؟ كما أن الغراب له قدرة فريدة على صناعة الأدوات الحجرية لاستخدامها في الحفر والتنقيب عن الحشرات في شقوق الأرض، لافتراسها والتغذي عليها ولاستخدامها أيضا في حفر قبور موتاه، فهي تظهر علامات الذكاء المتميز مثل الذاكرة والمعرفة والإدراك، والقدرة على الاتصال والتحايل على حل المشكلات، والقيام بالعديد من الأعمال الجماعية مثل الصيد واللعب، والقدرة على إخفاء وتخزين المواد الغذائية في المواسم، وبناء الأعشاش والمحاكاة والفضول. رقم 10. الهدهد. الهدهد طائر أنيق يعرف عنه الذكاء واليقظة والحذر وسرعة الملاحظة، وقوة الذاكرة وسعة الحيلة والذكاء الفطري، ويتميز الهدهد بسرعته الكبيرة في العدو والطيران، وله طرق في التخفي والدفاع عن النفس من مطاردة الطيور والحيوانات المفترسة بشكل رائع وسلمي بسبب امتلاكه أسلحة دفاعية متميزة، مثل التمويه بواسطة عمل حمام الرمل له بالرمل والتراب ليتخفى من أعدائه، فضلا عن استخدام رش الروائح الكريهة في المكان من غدة بقاعدة الذيل، فضلا عن امتلاكه حبيبات مغناطيسية في منقاره. حاله في هذا الشأن حال الحمام الزاجل وأغلبية الطيور المهاجرة، التي تتميز بحواس مميزة والتي يستطيع من خلالها تذكر المواقع التي يمر بها. رقم 9. السنجاب. ذاكرة وذكاء هذا الحيوان جعلته العدو اللدود في جميع أنحاء الغابة، فمعظم السناجب لها الكثير من الحيل المدهشة والاستراتيجيات التي تساعدهم في البقاء على قيد الحياة، فهذه المخلوقات الذكية التي في الأساس مكانها الغابات، واستطاعت التكيف على العيش جنبا إلى جنب مع البشر، والأكل من طعام الطيور أو طعام البشر أو زروع الحدائق أو أي نوع من الطعام حولها، ولها قدرة على تخزين وإخفاء الطعام للأوقات الصعبة، وإيجاد ذلك الطعام المخفي بعد عدة شهور، وقد يتظاهرون أيضا بإخفاء الطعام لتشتيت اللصوص المتوقع وجودهم في المكان، مما جعل الباحثين يعتقدون بأن هذا الصغير المكير يظهر لنا مدى فكرها ومكرها. رقم 8. الحمام الزاجل. لعل معظمنا كان وما زال يتعجب كيف استخدم الإنسان الحمام الزاجل قديما كرسول ينقل الرسائل من مكان إلى آخر، وبقدرة تمييز عالية للأماكن التي يتم توجيهه إليها، فهو يمتلك مواهب كثيرة أهمها ما يسمى غريزة التوجيه، التي تساعده على إيجاد طريق العودة للمنزل من على بعد مئات الأميال. كما يمتلك الحمام قدرة بصرية أفضل من البشر، وقد تم تدريب الحمام من قبل قوات حرس السواحل الأمريكية لرؤية وتمييز الأشخاص ممن يرتدون سترات النجاة البرتقالية اللون الذين فقدوا في البحر، وقام بالكثير من المهمات في سبيل إنقاذ الأرواح وتوفير المعلومات الاستراتيجية الضرورية. وقد عرف عن الحمام الزاجل أنه يستطيع الطيران أكثر من 1600 كيلومترا في اليومين، ويعتقد البعض أن وضع الشمس هو الذي يرشده إلى الاتجاهات، ويمكن أن تضل بعض الطيور طريقها في الجو المصحوب بالغيوم والضباب، لكن الحمام الزاجل له قدرة فائقة في تذكر العلامات المرئية والقدرة على السفر لمسافات طويلة، ولكن تسبب القنص والصيد لهذه المخلوقات الجميلة حتى فنت تماما وتحولت للانقراض. رقم 7. القطط. تعتبر القطط من أكثر الحيوانات ذكاء، ولديها سرعة بديهية كبيرة، وتستطيع تمييز نبرة الغضب عن نبرة الفرح عن نبرة الحزن، وتمتلك القطط حاسة سمع حادة جدا. والقطط من السنوريات التي تولد عموما وعندها ذكاء فطري ورثته من أجدادها. يعتقد بعض الباحثين أن القط المنزلي ينحدر مباشرة من القط البري الأفريقي الذي استأنسه المصريون قبل الميلاد، فكان القدماء يستأنسون القطط لمساعدتهم في قتل الفئران والجرذان والثعابين، وأصبحت القطط حيوانات أليفة مدللة وخلدت في اللوحات والنقوشات. وقديما قدس المصريون القدماء القطط، فعبدوا إله الحب والخصوبة المسمى باستيت على هيئة رأس قط وجسم امرأة، وكان المصريون يعاقبون كل من يؤذي القطط بعقوبة شديدة، وعندما يموت قط كانوا يقومون بتحنيته وحفظه كمومياوات.
وقد وجد علماء الآثار مقبرة قديمة للقطط في مصر تحتوي على عشرات المومياوات للقطط. رقم 6. الببغاء. تشير كثير من الدراسات إلى أن الببغاء يتمتع بمستوى مرتفع من الذكاء، والببغاوات الرمادية الأفريقية خاصة تتميز بأنها فائقة الذكاء، وتعرف باسم أينشتاين الببغاوات، فهي تظهر ذكاءها بقدرتها على العد والمهارة في التعبير عن طريق النطق. ويمتلك الببغاء براعة منقطعة النظير فيما يتعلق بتقليد كلام البشر، حيث يتمتع بمقدار عال من الذكاء مقارنة بغيره من الطيور، تؤهله لتقليد 200 كلمة بشرية من بينها أرقام ولغات مختلفة. ويحتوي دماغ الطيور على جزء بسيط للغاية، هو المسؤول بالتحديد عن عملية التغريد وإصدار الأصوات عند الطيور، إلا أن أدمغة الببغاء تتميز بوجود جزء إضافي، والذي يرجع له الفضل بالتحديد في براعة الببغاء في تقليد ومحاكاة البشر. وقد استطاعت الببغاوات الذكية خلال التجارب كسر أعواد رفيعة من الخشب، وتمريرها من تحت القفص للحصول على الطعام الشهي الذي لا يمكنها الوصول إليه بنفسها. رقم 5. الفئران. هذا الكائن الذكي للغاية يعد الأكثر شرًا وضررًا في الثقافات الغربية، ويستخدم بشكل واسع في الأبحاث والمختبرات. وقد عرف عن الفئران ذكائها لإيجاد طرق مختصرة وثغرات وطرق هروب غير متوقعة في التجارب المعملية التي صممها كبار العلماء. وفي الثقافة الصينية يوقر الفأر لمكره وحيلته، وبسبب ذكاء هذا المخلوق الصغير الذي استعمر بنجاح كل قارة على وجه الأرض باستثناء القارة القطبية الجنوبية، فهي مخلوقات فائقة الذكاء، لدرجة أن بعض الباحثين في كندا أشاروا إلى أن الفئران لا تسلك نفس السلوك المعرفي لحل الألغاز مثل البشر، ولكن عادة ينجحون في الحل بطريقتهم الخاصة. ويشتهر عن الفئران أنهم يستطيعون استغلال المتغيرات التي يغفل عنها الكثير من مصممي الاختبارات. رقم 4. مملكة النمل. لا يمكن ألا تحتوي أي قائمة عن ذكاء الحيوانات دون التعرض للنمل. هذه الحشرة الصغيرة التي نحتاج لآلاف الساعات لنتكلم عن ذكائها الخارق، فيعتبر النمل واحدا من أصغر أعضاء مملكة الحيوانات، إلا أن المجتمع المتطور وآليات التواصل التي يتبعها النمل معقدة ومذهلة. فالنمل يكون مستعمرات تمتد إلى آلاف الكيلومترات تحت الأرض، وتلك المستعمرات تكون مقسمة إلى قطاعات، وكل مستعمرة يكون لها البصمة الخاصة بها، ويستطيع عن طريقها أفراد المستعمرة تحديد أي نملة غريبة. وللنمل قدرات غريبة في عبور الموانع المختلفة التي تظهر أمامها، سواء أكانت صخرية أو مائية أو رملية أو عالية أو منخفضة. أما الإعجاز الفائق في قدرة جيش النمل على تخطي الموانع المائية التي قد تعترضه، فيتمثل في أنه يقيم جسرا من أجساده ليعبر عليه الباقون في أمان. أما أسلوب إقامة أوكارها وبناء مستعمراتها وحمايتها فهو الأكثر عجبا، حيث تختار مواد البناء المستخدمة من عصارة الطين والمواد الصلبة، وتبتعد عن استخدام المواد اللينة أو الأخشاب والأوراق التي قد تتعرض للتحلل والتلف. وتقوم ببناء غرف مخصصة لتخزين الحبوب وأخرى للمواد العضوية، وثالثة لعنابر العاملين والحراس، ورابعة للذكور، وخامسة للملكات ذوات الأجنحة، وهذه تحظى بكل الخدمات حيث ستضع البيض للجيل القادم. رقم 3. الدلافين. الدلافين من بين الحيوانات الأذكى في العالم، والدلافين هي حيوانات مائية أليفة تشبه الحيتان، تعيش في المياه الدافئة في بحار ومحيطات العالم، وتتغذى على الأسماك والحبار. ويعتبر العلماء الدلافين حيوانات ذكية جدا، فهي تقلد الصوت البشري بشكل مميز دون أن يطلب منها ذلك، وهي قادرة على التعلم بسرعة، كما أنها قادرة على التواصل مع الإنسان والتفاهم معه، وإنشاء علاقات مميزة. وهي قادرة أيضا على التعلم من أخطائها السابقة وعدم الوقوع بها مرة أخرى. أما الدولفين ذو الأنف المدبب فهو الأذكى بين الدلافين على الإطلاق، وقد لوحظ أن حجم مخه أكبر من باقي الدلافين، حيث يسهل تدريبه والتواصل الاجتماعي معه، بالإضافة إلى قدرة الدلافين على إصدار أصوات ذات معان مختلفة تم تعليمها إياها مسبقا. ويعتقد العلماء أنه خلال فترة ليست بالبعيدة سيكون هناك تقنيات تسمح بالتواصل بين الدلافين والإنسان لغويا. رقم 2. الشمبانزي. يعد الشمبانزي أذكى الحيوانات على الإطلاق، فلدى الشمبانزي قدرات عقلية وفكرية رائعة، فيمكنهم الدخول في مطاردة جماعية كأنهم عصابات بتخطيط وحيل،
ولديهم القدرة أيضا على حل مشاكل متقدمة. والمثير للاهتمام بأنهم قادرون على تعلم لغة الإشارة ليتواصلوا مع البشر. لذلك يتميز الشمبانزي بأنه يمتلك نسبة ذكاء قريبة من نسبة ذكاء الإنسان، وهو قادر على التعلم وأداء المهمات التي تحتاج منه إلى التفكير، كما أنه يملك الذاكرة الأفضل والأقوى بين جميع حيوانات العالم، واعتبرها العلماء أفضل من ذاكرة الإنسان في اختبارات الذاكرة. ويستطيع الشمبانزي أن يتكيف بسهولة في أي مكان، وأن يستخدم لغة الجسد في إيصال ما يريد، ويتميز بسرعة الفهم وله قدرة على التقليد، كما أن حاسة البصر عنده من أرقى الحواس، إذ يمكن للشمبانزي الرؤية بعمق كبير يستطيع من خلالها تمييز نضج الفاكهة. والشمبانزي حيوان يصبح متصلا بمربيه المحبوب في حدائق الحيوانات، لدرجة أنه يصرخ ليناديه عندما يمرض، ويرفض تناول الدواء من أي شخص آخر. رقم 1. الكلب. بالتأكيد سيكون الكلب هو رقم 1 في هذه القائمة، فالكلب هو أكثر صديق وفي للإنسان من عالم الحيوان، ومعدل ذكاء الكلب الطبيعي يعادل ذكاء طفل يبلغ من العمر 2 سنين. ويستطيع الكلب التعلم من بيئة البشر المحيطة به بكل سهولة، ويمتاز بأنه يفهم عالم البشر أكثر من أي حيوان آخر، ويستجيب جيدا لأي أمر يطلب منه. وإلى جانب ذلك فإن حاسة الشم عند الكلاب يستطيع تمييز الروائح المختلفة، ويستطيع تحديد مكان منزلهم من مسافات بعيدة جدا. فالكلب الأليف إذا تحدثت معه في حزنك يستطيع فهمك، وتشعر وكأنه يستمع جيدا لكلامك، ويبتعد عن الخطأ حيث يفهم جيدا أنه سيعاقب عند ارتكابه لتلك الأمور. ويتميز الكلب بقدرته على الحسابات، فقد أثبتت بعض الدراسات الأخيرة من جامعة كولومبيا البريطانية أن الكلاب يمكنها أن تقوم ببعض الحسابات، وتستطيع أن تكتشف الأخطاء الحسابية البسيطة، بالإضافة لقدرة الكلاب العادية على تعلم وفهم الكثير من الكلمات. وقيل عن بعض الكلاب الخارقة إنها شمت رائحة جثث الموتى تحت الماء من مسافات بعيدة. شكرا لكم أعزائي المشاهدين على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.